المبلغ اللي كنت خدام به ما كافيش، وانا عندي مسؤولية، وفي التالي اضطريت ندير ديالي بحال نتقاد مع الوقت. الحموشي عبد العزيز، بقال من ابتداء من 2021 لحد الآن بمدينة فاس. أنا مولوع بالتجارة من الصغر. من الصغر ديالي كنت خدام مع واحد السيد في الهري. مور داك الشيء ساليت درت التجارة ديالي، كل شيء فيها زوين، لأن كل نهار جديد وكتلاقى مع الناس زوينين، وربي ما كيخيبش. الخايبة كنجنبوها واخا كتكون خايبة كنصلحوها. ال client ديالي كنتعامل معاه احسن تعامل، عنده ما عندوش كنعطيه، كريدي كنصبر عليه، ما كاينش الحاجة كنجيبها له، كنعطيه موعد كنجيبها له. ما عنديش صعوبات الا الوقوف بزاف، ما كاينش شوية الكلاس ولا ملي كتدخل ما كاينش الراحة، حتى كتمشي للدار عاوتاني كطيب وقيت الوليدات، عاوتاني في الصباح ان شاء الله كدير المدرسة، عاوتاني كتجي للمحل. كنتقدم عند السي عزيز تبارك الله عليه ما شاء الله، يعني التقضيه كلها كنتقضى من عنده احسن سلعه. كنتعاملوا مع هذا السيد هذا مول الحانوت، الصراحة التعامل ديالو زوين، مده هادي زعما حنا كنتصافوا معاه، زعما التعامل ديالو هاك عندك بحال عندك بحال ما عندكش. كنتقدم عند عزيز كنتسخر من عنده، كنوقف عليه صراحة ما كيردنيش، يعني مول الحانوت الله يعمرها سلعه. وانا اعوذ بالله من قوس انا ما كلشي كنرضيه، ما كنخليش شي واحد مغير ولا شي حاجة، ولكن كيبقى الاختيار لل client. وكنتمنى من الله ال client ديالي يصوتوا عليا. صوتوا على الممثل ديال مدينتكم ولا l'épicerie اللي عزيز عليكم، وصيفطوا الرقم ديالو في واتساب على 0707 778 778، وتبعوا نتائج مسابقة أحسن مول حانوت على الصفحة الرسمية ديال أتقداو.